اليوم العالم يتكلم مش عربي، مغربي، للأمانة مغربي، العالم كامل. درت تصفحت كل وسائل الإعلام الأجنبية تحدث عن المغرب. المغرب أعطتنا درس، درس فيش؟ في الانضباط، في الثقة في النفس، في الروح القتالية، في التنظيم. مش عادي. أنا نتفرج شخصيا ونقول قداش باش يقعدوا يوخروا، قداش باش يقعدوا يوخروا، المقابلة مازال فيها 20 دقيقة، مازالت حصص إضافية، ولكن التنظيم كان محكم بصفة نجم نقول لك علمية، نجم نقول لك علمية، بمدرب مغربي، بلاعبين مغاربة. رمز المغرب كما قلت توا 4 أيام ومرابط، مرابط المحارب، مرابط المجاهد، مرابط غير عادي. هذا لاعب غير عادي. اليوم نأكد لك لو شوف الاحصائيات، زياش في حياته من اللي بدا يلعب الكوره، من اللي تولد يلعب الكوره، عمره ما جرى اليوم. نعطيك الاحصائيات استاذ.